السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير عليكم جميعا، مساء التقدم والنجاح، يا رب جميعا تكونوا بكل خير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، اللهم امين يا رب العالمين. ان شاء الله كده يا رب العالمين. احنا معادنا النهاردة مع محاضرة مهمة جدا جدا جدا. محاضرة النهاردة هي أساس ليك في شغلك، أساس ليك في كل مكان هتروح تشتغل فيه، كمان أساس لينا في رحلتنا مع الشهادة. يعني الكلام اللي هنقوله النهاردة ده كبيزك الشهادة بتفترض ان انت عارفه، وكاي ار بي سيستم وسايكل اي ار بي سيستم بتمشي ازاي، مفيش شهادة بتشرح ده. فخلونا كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا عايزين نقول ايه يا جماعة؟ عايزين نقول ان في حاجة اسمها الاسيتس دي بتساوي اللايبيليتيز بلس الايكوتي. طيب يعني ايه الكلام ده؟ يعني الاصول بتساوي الالتزامات زائد حقوق الملكية. خليني اقول لك ان المعادلة اللطيفة اللي انت شايفها البسيطة دي، كل الشركات في العالم من أصغر كشك بتشوفه في الشارع إلى أكبر شركة في العالم، كل الشركة وكل أرقامها وكل معاملاتها موجودة داخل المعادلة البسيطة دي. يبقى الأسيتس الأصول تساوي اللايبيليتيز الالتزامات زائد حقوق الملكية. أي ترانزاكشن في الدنيا، اي قوائم ماليه في الدنيا، كلهم جوه المعادله دي. طيب لما اجي النهارده اقول الاصول، الاسيتس او الاصول هي كل حاجه للشركه او بتاعه الشركه او تمتلكها الشركه او للشركه. يعني انا النهارده استاذ فارس اديته بضاعه بالاجل، ما اخدتش منه فلوس، فانا ليا عند استاذ فارس فلوس، فدي تعتبر اسيتس. انا اشتريت مباني وعربيات واوفيسز ومكاتب وادوات علشان ابدا البيزنس بتاعي واشتغل، دي اسيتس. الكاش بتاعي سواء كاش في الخزنة او كاش في البنك، ده اسيتس. الانفنتوري ده اسيتس. انا هو شركة الدوماني، رحت عملت استثمارات، اشتريت اسهم في شركة بيبسي. انا شركة الدوماني عملت استثمار واشتريت اسهم في شركة بيبسي. الاسهم اللي انا اشتريتها ودفعت قصادها فلوس دي اسيتس. فالاسيتس هو كل ما تمتلكه الشركة وكل ما هو للشركة. طبعا الاسيتس المفروض ينتج عنها فيوتشر ايكونوميك بنفيت، يعني منفعة اقتصادية مستقبلية. طيب الالتزامات هي عكس الأصول. كل ما هو على شركة الدوماني، هناخد النهارده مثال شركة الدوماني، كل ما هو التزام عليا، كل ما هو مفترض ان انا ادفعه او اسدده او ملتزم بيه التزام عليا، ده اسمه liabilities، التزامات. حقوق الملكية هي حقوق الملكية، هي الاصول ببساطة بعد ما بشيل منها الالتزامات. يعني طبعا احنا بنتكلم في السي ام اي عن شركات اسمها شركات الاموال كوربوريشن، او بنقول عليها برضو بابليك كومباني، يعني شركات الاموال، او بمعنى اصح هي الشركات المتداول اسهمها في البورصة. طب الناس دي حقوقها فين؟ الناس دي فلوسها فين؟ في الايكوتي، اللي هي بتكون في شركات الاشخاص والمؤسسات الفرديه، كنا بنقول عليها جاري الشريك وجاري الشركاء في شركات الاشخاص وهكذا. لكن احنا كل تعاملاتنا وطبيعه الشركات اللي هنشتغل عليها خلال رحلتنا الممتعه في الشهاده هي شركات الاموال، او بنسميها البابليك
كوربوريشن او الشركات المتداول اسهمها في البورصه. حقوق الملكيه، اصحاب الشركه ليهم اصول الشركه. اقول له لا استنى، انتوا يا اصحاب الشركه، يا ملاك الشركه، يا مستثمرين في الشركه، يا اللي اشتريتوا اسهم في الشركه، كل طبعا حسب نسبته، انتوا ليكوا الاصول ايوه، بس بعد ما نسدد الالتزامات اللي علينا. يعني ما ينفعش مثلا يكون انا عندي في البنك مليون دولار وعليا مثلا قسط ب 200 الف دولار، اقول والله انا ليا مليون دولار دول بتوعي، دول اسيتس ليا. هقول لك لا، انت حقوقك المليون ناقص الالتزامات اللي عليك. حتى لو حطينا الايكويتي كده سبناها في طرف لوحدها، هنودي اللايبيليتيز هناك بإشارة تانية. يبقى الاسيتس ماينس اللايبيليتيز بتساوي الايكويتي او حقوق الملكية. فحقوق الملكية او بنقول عليها النت وورث، طبعا ان ديتيلز هنتكلم في محاضرة الميزانية عن الكلام ده، هي الاصول بتاعت الشركة، هي دي حقوق الملكية ماينس اللايبيليتيز، الالتزامات اللي على الشركة. الاصول دي الجميلة دي ليها طبيعة وتحتها حسابات accounts. يعني بنقول هنا كده تحتها حسابات. حسابات يعني accounts، اللي هي أي معاملة أو أي ترانزاكشن يعني معاملة. أي معاملة بتحصل في الشركة لازم تسمع في حساب، لازم تسمع في حساب، لازم تسمع في حساب. فالأصول دي تحتها أنواع من الحسابات، علشان أجي أعمل ترانزاكشن أو أجي أعمل حركة جوه الشركة تسمع في حساب. طب الحساب ده نوعه إيه؟ تحت الأمبريلا بتاعت إيه؟ بتاعت الأصول، تحت الأمبريلا بتاعت اللايبيليتيز، تحت الأمبريلا بتاعت حقوق الملكية. فكل حاجة من دول، الاسيتس تحتها حسابات، الالتزامات تحتها حسابات، حقوق الملكية تحتها حسابات. طيب الاسيتس اللي بيكون تحتها حسابات دي زي ما بقول لك من شوية طبيعتها مدينة، طبيعتها مدينة. يعني بنقول النورمال بالانس او طبيعة رصيدها مدين. مدين يعني ديبت. يبقى طول عمرك تعرف ان الاسيتس، الاصول طبيعتها ربنا خلقها كده ديبت او مدينه. يعني النورمال بالانس او الرصيد او طبيعه الرصيد بتاعتها، النيتشر بتاعتها ديبت، مدينه. يعني لما تزيد في نفس طبيعتها. طب هي طبيعتها مدينه، ولما بتزيد، لما بعمل اي ترانزاكشن او حركة في الشركة زي ما هنشوف كده كمان شوية، لما نعمل اي حركة تزود الاصول يبقى بتزيد في نفس طبيعتها. طب هي طبيعتها مدينة، يبقى لما اعمل اي حركة بتزود الاصول يبقى بتزيد في الجانب الديبت. هنعرف دلوقتي يعني ايه جانب ديبت وجانب كريدت. يبقى لما تزيد كده تزيد في الجانب المدين. الكلام ده مهم جدا. يبقى اي حساب او اي اصل طبيعته مدينة، طبيعته ديبت. رصيده المفروض النورمال بالانس بتاعه، طبيعة رصيده المفروض تكون ديبت، مدينة. لما بيزيد في نفس طبيعته، يعني بيزيد في الديبت. طب لما يقل في الجانب الدائني. يبقى الأصول طبيعتها ديبت، لما بتزيد في نفس طبيعتها، يعني بتزيد في الديبت. ولما بتقل في عكس طبيعتها. طب هي طبيعتها ديبت، لما بتقل في الكريدت. يبقى الأصول بتزيد، عملت حركة زودت الأصول، يبقى الحركة دي هتكون في الجانب الديبت المدين. عملت حركة قللت الأصول، الحركة دي هتكون في الجانب الكريدت. حساب الاكونتس بقى اللي تحت الاصول تحتها حسابات. الحساب بتاع الاصول لما اعمل حركه تقلل الاصول هيكون الحساب ده في الجانب الكريدت. الالتزامات وحقوق الملكيه هي عكس
الأصول، الالتزامات وحقوق الملكية هي عكس الأصول. الالتزامات برضو تحتها حسابات، وحقوق الملكية هي برضو تحتها حسابات. مين يقول لي الالتزامات وحقوق الملكية طبيعتهم ايه، والنورمال بالانس بتاعهم ايه، ولما يزيدوا يزيدوا ازاي، ولما يقلوا ازاي؟ خليني كده مصطفى لطفي، بس لحظة واحدة بس افتح لكم الصوت. يا مصطفى لطفي. السلام عليكم. عليكم السلام. مبارك يا أستاذ محمود. حبيبي اخبارك ايه؟ تمام الحمد لله. الحمد لله، اتفضل. بالنسبة لو هنتكلم على الالتزامات أو حقوق الملكية زي ما حضرتك تفضلت في الأصول، قلنا الأصول بطبيعتها مدينة، لما بتزيد بطبيعتها يعني بتكون حساب مدين. العكس في الالتزامات وفي حقوق الملكية. احنا عندنا الالتزامات بطبيعتها دائنة، تمام، بمعنى إنها لما بتزيد بتكون دائنة، أو لما بتنقص بتكون العكس، طبيعتها بتكون مدينة. كذلك حقوق الملكية. ايوه، حقوق الملكية ايه برضو؟ قول لنا تاني. حقوق الملكية بطبيعتها دائمة، لما بتزيد بيكون الطرف الزيادة دائم، لما بتنقص بتكون مدينة. عظيم قوي. يبقى اللايبيليتيز والايكوتي، الالتزامات اللي على الشركة وحقوق الملكية طبيعتهم كريدت، النورمال بالانس بتاعهم كريدت. رصيد حساب اي حساب تحت اللايبيليتيز او الايكوتي كريدت. لما يزيد في نفس طبيعته، يبقى لما يزيد هيزيد في نفس طبيعته، نفس الكلام. لكن اللايبيليتيز والايكوتي لما يزيد في الجانب الدائن او الكريدت، ولما يقل في الجانب اللي عكس طبيعته، اللي هو طبيعته دائن. لما يقل في عكس طبيعته، يعني لما يقل في الجانب المدي. يبقى الاصول والالتزامات وحقوق الملكية، كل كاتيجوري من دول تحته اكاونتس، حسابات. الحسابات دي اللي بتتضرب عليها، اللي بنهت، عارف مصطلح هيت؟ بيقول لك احنا عملنا هيت للحساب، ضربنا على الحساب، ظهر عندي ترانزاكشن من الى ديبت وكريدت. اتفقنا. لو جينا نقول استاذ فهد زكريا، مساء الخير. مساء النور يا استاذ محمود. استاذ فهد عامل ايه؟ والله تمام الحمد لله. الاصول لما بتقل في اي جانب؟ بتقل في الكريدت الدائم. لان هي طبيعتها ايه؟ طبيعتها مدينه او ديبت. جميل قوي. ولما بتزيد في نفس طبيعتها؟ اللي هي الديبت او المدين. الديبت او المدين. ايوه احسنت، شكرا. طيب الاسيتس بتساوي اللايبيليتيز بلس ايكويتي، دي يا جماعه اسمها المين اكاونتنج ايكويشن، معادله المحاسبه الماليه هنا، او بنسميها معادله الميزانيه. طيب جالنا كده في من 500 سنه او اكتر، يعني عالم كده رياضيات ايطالي قال لك بص، انا هعمل حاجه اسمها دبل انتري سيستم يعني نظام، انتري يعني قيود، دبل يعني اتنين، يعني جانب وجانب تاني. قال لك اي ترانزاكشن هتحصل في الشركه، في اي شركه في الحياه، في اي شركه في العالم، لازم يكون ليها تو سايد، لازم يكون ليها جانبين. اي بعنا، اشترينا، دفعنا رواتب، صرفنا من المخزن، عملنا اي ترانزاكشن ليها اثر مالي في الشركة، اي ترانزاكشن عملناها في الشركة لازم يكون ليها جانبين، جانب ديبت سايد وكريدت سايد، جانب مدين وجانب دائن. ايه ده؟ يعني العالم ده كله والشركات وجوجل وفيسبوك وواتساب وبيبسي ورانج روفر وجاكوار وكل شركات الحياة، كل الترانزاكشن او كل العمليات اللي بتحصل جوه الشركة عندها وبينتج عنها انتري، قيد، قيد يعني انتري دبل انتري سيستم، مكون من جانبين، جانب ديبت وجانب كريدت. ايوه حلو. قلنا ان الاصول طبيعتها ديبت، يعني اي حساب تحت الاصول حصل عليه ترانزاكشن، زودنا الحساب ده
الحساب ده هيجي في الطرف الديبت. الالتزامات طبيعتها كريدت، لما تزيد في نفس طبيعتها، تزيد في الجانب الكريدت. يعني لو عملنا ترانزاكشن زودنا بيها حساب يصنف ان هو حساب التزامات، وزودنا الحساب ده، زودناه، يبقى الحساب ده هيجي في الجانب الكريدت. ونفس الكلام اللي قلناه على اللايبيليتي بنقوله على الايكو. طب هي الحسابات في اي شركة في العالم بتكون تحت الاصول؟ الحسابات تحت الاصول والالتزامات والايكوتي بس؟ هقول لك لا، في نوعين تانيين من الحسابات، اللي هم اسمهم ايه يا باشا؟ اللي هم اسمهم الريفينيو والاكسبنسز، الايرادات والمصروفات. الايرادات والمصروفات، طيب انتبه بقى كده ايه معايا. الايرادات والمصروفات اي حساب تحت الاسيتس او اللايبيليتيز او الايكوتي لما اضرب عليه ترانزاكشن او اعمل عليه حركه، عرفنا بقى هنجيب الديبت ايه والكريدت ايه. الحساب ده هيروح في اي قائمه ماليه. الترانزاكشن دي، المبلغ ده هيروح في اي قائمه ماليه لو كان الحساب تحت الاصول او الالتزامات او حقوق الملكيه. مين يقول لي في الشات؟ لا، حد يكتب لي كده في الشات. انا دلوقتي عملت ترانزاكشن تحت حساب من حسابات الاصول او الالتزامات او حقوق الملكيه. الحساب ده او المبلغ بتاع الترانزاكشن دي هيروح في اي قائمه ماليه؟ احسنتوا، البالانس شيت او الميزانيه او قائمه المركز المالي او statement of financial position، قائمه المركز المالي. كل ده بمعنى الميزانيه. طبعا دي برضو تحتها حسابات، وهنا برضو تحتها حسابات. طب لو جيت اعمل ترانزاكشن في حساب من حسابات الايرادات او حساب من حسابات المصروفات، الحسابات دي، الترانزاكشن دي اللي اثرت في حساب تحت حساب الايرادات او المصروفات، هتأثر في اي قائمة مالية؟ احسنت. محمد مهدي، محمد علي، محجوب، عز الدين، في قائمة الدخل او الانكم ستيتمنت. يبقى دي كده نقدر نقول ان هي حسابات قائمة الدخل او انكم ستيتمنت، يعني قائمة الدخل، accounts. حلوة. طيب انت قلت لنا من شوية ان كل حاجة في الشركة بتسمع في النهاية. هنا لما اعمل ترانزاكشن ليها علاقة بحساب، باكاونت تحت الاصول او الالتزامات او حقوق الملكيه، هتروح في البالانس شيت او الميزانيه. طب لما اعمل حساب تحت حسابات الايرادات او تحت الايرادات والمصروفات، هيسمع في قائمه الدخل. طب ازاي انا، طبعا هنشوف الكلام ده كمان شويه بالتفصيل، ازاي هنا هيبقى هنا؟ طيب ايه ده بقى؟ طب دي قائمه الدخل ودي الميزانيه، ما انا قلت لك من شويه كله بيسمع هنا. الحسابات دي، حسابات المصروفات والإيرادات دي، بنقول عليهم حسابات مؤقتة. يعني ايه حسابات مؤقتة او temporary accounts؟ يعني يا باشا بمجرد ما السنة قفلت، الحسابات دي أرصدتها صفر. ايه ده؟ يعني انا قفلت سنة 24 2024 جميع حسابات الإيرادات والمصروفات في شركة الدوماني لتجارة قطع الغيار، رصيدها اللي أنا بادئ بيه سنة 2025 صفر. أيوة. طب الإيرادات والمصروفات دي نتج عنهم إيه؟ نتج عنهم ربح أو خسارة، بروفيت ربح او لص ربح او خسارة. والله ناتج الايرادات والمصروفات دي لسنة 2024 كان 20,000 دولار ربح. ال20,000 دولار ربح دول لما صفر، وهنعرف ازاي دلوقتي، هنصفر حسابات الايرادات والمصروفات نهاية السنة، كان الناتج 20,000 دولار ربح. زودنا بيه الارباح المحتجزة، اللي قلنا الارباح المحتجزه دي متراكم فيها
الربح او الخساره، ولو الربح ده بقى وزعت منه جزء للمساهمين جزء للملاك خلال عمر الشركه، من وقت ما الشركه انشأت لحد السنه اللي انا بطلع فيها الميزانيه، متراكم الارباح او الخسائر وتوزيعات الارباح بتاعه الشركه في حساب الارباح المحتجزه. فال20,000 دولار ربح اللي نتجوا من صافي الإيرادات بعد ما خصمت منها المصروفات، بعد ما صفرت حسابات الإيرادات والمصروفات، راح في الأرباح المحتجزة تحت حقوق الملكية. فبالتالي الناتج بتاع قائمة الدخل ظهر معايا في معادلة الميزانية. جميل أوي. طيب أنا النهاردة حقوق الملكية طبيعتها كريدت، والحسابات اللي تحتها طبيعتها كريدت زي الريتيند ايرنينجز. لما الشركة تحقق ربح، ده تعتقده ان هو يزود الريتيند ايرنينجز؟ الريتيند ايرنينجز طبيعتها كريدت، لما تزيد في نفس طبيعتها. طيب انا حققت ربح، الربح ده اللي هوديه على الريتيند ايرنينجز تحت حقوق الملكية في الميزانية، البروفيت ده يزود الريتيند ايرنينجز، يزود الارباح المحتجزه ولا يقللها؟ عظيم، يزود الارباح المحتجزه. والخساره بالتبعيه بتقلل الارباح المحتجزه. طيب هو الربح حصل نتيجه ايه؟ الربح حصل نتيجه ان الايرادات اكبر من المصروفات. يعني لما يكون الايرادات اكبر من المصروفات ده بينتج عنه ربح. يعني زيادة الايرادات عن المصروفات هينتج عنها ربح. يعني ان الايرادات عايز تقول ان هي بتزود الريتيند ايرنينجز ولا بتقللها؟ مين يقول لي؟ الايرادات بطبيعتها كده بتزود. احسنت سامي شجاع، بتزود الريتيند ايرنينجز، والريتيند ايرنينجز تحت الايكوتي، يبقى الايرادات بتزود حقوق الملكيه. يعني انا النهارده لما اجي اعمل ترانزاكشن وفيها سايد، فيها جانب ايراد طبيعته، انا قلت طبيعته كمان شويه، فيها جانب ايراد، الايراد ده بيزود حقوق الملكيه. وبالعكس المصروفات بتقلل الارباح المحتجزه، والارباح المحتجزه تحت حقوق الملكيه، فبالتبعيه المصروفات بتقلل حقوق الملكيه. تعالوا بقى نكتب كده الكلام ده. يبقى الريفينيوز الايرادات بتنكريز الايكوتي، والاكسبنسز المصروفات بتديكريز بتقلل الايكوتي. طيب انت قلت لنا ان الاصول طبيعتها ديبت، لما بتزيد في نفس طبيعتها بتزيد في الديبت، واللايبيليتيز طبيعتها كريدت هي والايكوتي، لما بتزيد في الكريدت، ولما بتقل في الديبت. طب الايرادات والمصروفات، الايرادات تعالى كده ناخدها هنا كده، ممكن نعمل كده، بص ممكن نعمل كده كده اهو، كده اهو، كده اهو، وبدل الاسيتس نقول الاكسبنسز. ايه ده؟ يعني انت عايز تقول لنا ان الاكسبنسز او المصروفات تحتها مجموعة مختلفة من الاكسبنسز، الحسابات اللي انا بضرب عليها، بهت عليها الحساب، بضرب عليها الترانزاكشن، بينتج عنها حركة مالية فيها جانب ديبت وجانب كريدت. بالمناسبة بنقول على الديبت كده في القيود دي ار سمول، ونيجي هنا كده نعمل سي ار سمول. ده اختصار الديبت دي ار، الكريدت السي ار اختصار الكريدت. يعني انت عايز تقول لنا ان الاكسبنسز طبيعتها او النورمال بالانس ديبت، يعني لما بعمل ترانزاكشن ليها علاقة بمصروف، المصروف حساب المصروف بيجي في الجانب الديبت، والعكس صحيح، لما بقلل مصروف في بعض يعني الحالات بيجي كريدت. يبقى الاكسبنسز زي الاصول. طيب ايه بقى باقي؟ الريفينيو الايرادات، حسابات الايرادات. حسابات الايرادات زي اللايبيليتيز والايكوتي. يعني حسابات الايرادات
طبيعتها كريدت. لما بتزيد، لما بعمل ترانزاكشن على حساب ايراد، بعمل الترانزاكشن بيكون حساب الايراد ده في الجانب الكريدت، لان هي طبيعتها كريدت. لما بتزيد، بتزيد في نفس طبيعتها، بتزيد في الجانب الكريدت، ولما بتقل، بتقل في الجانب الديبت. حد عنده اي سؤال قبل ما ندخل بقى نشوف الامثله بتاعه الاسيتس واللايبيليتيز والايكوتي؟ يا استاذ محجوب، نعم. الايرادات طبيعتها ايه؟ داينة كريدت. كريدت. والاسيتس طبيعتها ايه؟ ديبت. واللايبيليتيز لما بتزيد، بتزيد في اي جانب؟ الجانب الكريدت. ولما بتقل اللايبيليتيز او الايكوتي، بتقل في اي جانب؟ الجانب الديبت. في الجانب الديبت. احسنت، شكرا جزيلا. تمام طيب، تمام. نقول استاذ محمد مهدي. يا مهدي. السلام عليكم. عليكم السلام يا حبيبي، مساء الخير. مساء الجمال. انا الأخبار؟ عايزك سمري كده لطيف في اقل من دقيقة للي احنا قلناه، يلا. طيب، هو في اللي هو المعادلة الحسابية، الاسيتس بيساوي اللايبيليتيز بلس الاونر ايكويتي. تمام. الاسيتس بتزيد في الديبت، طبيعي تقل في الكريدت. اللايبيليتيز هتزيد كريدت تقل ديبت، وهكذا الاونر ايكويتي. وبالنسبة للريفينيو والاكسبنسز، الاكسبنسز زي الاسيتس طبيعتها ديبت، والريفينيو طبيعتها كريدت. سنة. بس احنا كده تقريبا ما قلناش حاجة تانية. شكرا جزيلا يا باشا، احسنت. وعرفنا ان في حاجة اسمها دبل انتري سيستم، اخترعه كده راجل ايطالي جميل من 500 سنة. قال ان اي حركة بتحصل في الشركة بتبقى عبارة عن تو سايد، جانب مدين وجانب داين، جانب ديبت وجانب كريدت. وقلنا ان اي حركة خلال السنة قبل ما اقفل السنة بتحصل على اي حساب تحت الاصول او الالتزامات او الايكوتي، ده بيروح فين؟ في الميزانية. واي ترانزاكشن تحت اي حساب من حسابات الايرادات او المصروفات بتروح فين؟ بتروح على الانكم ستيتمنت. وقلنا ان الايراد بيزود الايكوتي. الايراد، لان الايراد والمصروف الصافي بتاعهم اللي هو الربح، لو كان ربح، لو كانت الايرادات اكبر من المصروفات، الربح ده بقفله في الارباح المحتجزه. يعني بالتبعيه ان الايراد بيزود الايكوتي والاكسبنس بيقلل الايكوتي. طيب، حلو قوي.